شوكت ان شاء الله خليني اروح معك. معتز فهم علي، انا اخوك، انا حالف يمين، بعد عن وشي مشان الله. عاصم، عاصم. ما بدي بشوكات. كيف تطلع معي؟ لعيونك. يلا روح. اعطيني تكه بس اجيب اغراضي. معتز، إذا صار لي شيء بيتي وعيالي بأمانتك أخي. وكل الله عصام، وكل الله ونعم بالله. يلا عاصم، يلا قول يا رب. ليلي أخي، أمان الله.